أشهد إنه لا إله إلا الله أشهد إنه محمدا رسول الله. قبل سنتين في 2018 مر على كتير أشياء صعبة بحياتي، وبعد هيك أنا صرت أفكر كتير عن الحياة بشكل جدي، وكان بدي دين. ب 2019 أنا زرت مسجد بكوريا عشان أصور فيديو، بس فجأة أنا شفت إمام وحكالي الله بحبك، وهذا الإشي كان برا خطتي وبرا صندوق، بس جملته لمست قلبي وبكيت كتير. وفي الصيف في 2019 رحت للبنان وزرت مسجد هناك، بعدين صليت وكمان بكيت. يعني عن جد أنا حسيت شيء. زي حسيت إنه إسلام عن جد أقرب مني ودين صح، بس كنت خايفة عشان زي لما بفكر عن زي مسلمين أو الإسلام، حجاب 5 مرات صلاة وزي صيام. أنا جربت الصيام كمان كان كتير صعب. أشهد إنه لا إله إلا الله أشهد إنه محمدا رسول الله. الحمد لله رب العالمين. مبارك انت مسلم. مبارك. عادي عادي عادي. أنجد أنا ببكي بسرعة بسهولة. حبيبتي. وبجملة واحدة راح أختصر كل شيء. أنا دخلت الإسلام لأنه لقيت السلام الداخلي، وهذا أهم شيء بالحياة.